الا داركم ما خلاوكش تشري موطور، ما يبقاش فيك الحال، حيت ماشي ما باغينش السعادة ديالك، ولكن ما باغينش يوصلوا معاك لهاد اللحظة هادي. زيدوا. ماشي هاد الحال، ماشي هاد الحال. راه باقي الضوء شاعل على هادشي، بحال العالم على هادشي. قلت لي وليدي ماك ما فطرتي، فطر وليدي فطر. يا سيدي ربي، يا ربي، يا ربي. هنا ملي غتشوف اب غادي كيجري في الطريق باش يخوي الطريق l'ambulance اللي غادا هازه ولدو، غتعرف بلي حتى شي واحد ما غادي يعقل عليك فاش غادي تجي فيك الضربة. يعني حتى الطوموبيلات في الطريق ما غاديش يتساعدوا معاك وما غاديش يخليوك دوز باش توصل. هادشي علاش ديما حاولوا ديروا ال casque ديالكم، واخا ينقص عليكم غير واحد 50% الا كتبت عليكم شي حاجة. ودائما الوقاية خير من العلاج، وافتح خط وسط. وتحياتي لكم.